حلقة جديدة من برنامج بين اهلنا. اريدكم تحزرون احنا وين، بس هالمرة انا حساعدكم كلش هواية. احنا بمحافظة يكثر بيها زراعة البرتقال. ها عرفتوا وين؟ برتقال، رمان، حزروا.